Alors, tu réécris encore une fois. Alors, d'abord, est-ce que toute la phrase Zoé aime parler de son papa qui va câbler là. Alors, rebonjour, salam alaikum معكم مراد. Alors, je suis désolé, الفيديو كانت تقطع ليا، جاتني واحد لابيل تقطع الفيديو. بون الجزء الاول راني لحقته، دابا غنصاوب الجزء الثاني. حنا دائما في l'accord du participe passé avec être. Alors, قلنا avec l'auxiliaire avoir. Une petite récapitulation, là qu'il a fait vidéo السابق. Avec l'auxiliaire avoir, le participe passé ne s'accorde ni en genre ni en nombre avec le sujet. Avec le sujet, ولكن كاينه واحد l'exception. كاينه واحد l'exception. يعني من بعد نشوفوها. دابا غندوزو avec l'auxiliaire le participe passé avec l'auxiliaire être. نعطيو ان اكزامبل، نعطيكم غير امثله بحال هكا. مثلا غنديروا مثلا فاطمه، par exemple فاطمه. ناخذوا مثلا un verbe qui se conjugue avec l'auxiliaire être par exemple est parti. ركزوا معايا الله يجازيكم بخير. فاطمه est parti. نشوفوا monsieur صلاح est parti. Nous d'abord nous par exemple, nous sommes partis ou bien nous sommes partis. Alors suivez s'il vous plaît. الله يجازيكم بخير الوليدات. تبعوا معايا باش تفهموا. دابا هنا قلنا avec l'auxiliaire avoir, il n'y a pas d'accord. Le participe passé ne s'accorde ni en genre ni en nombre avec le sujet. صافي ولكن قلنا كاين واحد الاكسبسيون بلا ما ندوخكم بها دابا. هذيك الاكسبسيون خليوها من بعد ان شاء الله في درس اخر ونديروها من الاحسن باش ما تدوخوش. الوغ ندوزو دابا l'auxiliaire être. Alors, l'auxiliaire être, بعد شنو هو être هو je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Bon, déjà là درت واحد لا séance اللي فيها les verbes qui se conjuguent avec être, اللي كنشرح فيها les verbes qui se conjuguent avec être ou les verbes qui se conjuguent avec avoir. داكور. دابا غندوزو لهاد الجمله هادي، ركزوا معايا. Fatima est partie. Alors partie, allez, c'est le verbe partir. Alors واش deuxième groupe ولا troisième groupe. Alors بالنسبه للوليدات اللي متبعين معايا الدروس من شحال هادي راه غادي يعرفوا هاد partir. واش deuxième groupe ولا troisième groupe. Bon انا نقول لكم partir est un verbe du troisième groupe. واللي فايت نتبع معايا يقول لي علاش partir في troisième groupe ماشي deuxième groupe. لان قلنا راه كاينين دي فيرب اللي عندهم er اللي كيكونوا تابعين للدوزيام جروب ولي فيرب اللي عندهم اي ار كيكونوا تابعين للتروازيام جروب. الوغ بارتي غادا ايت ان فيرب دو تروازيام جروب. اللي فايتين متبعين معايا وشافوا الدروس اللي درت في هذا الموضوع هذا يجاوبوني. الوغ فاطمه اي بارتي. الوغ نشوفوا حنا هاد فاطمه هذه فاطمه. الوغ فاطمه هذا. الوغ دابور جو بو رومبلاسي فاطمه بار ال. فاطمه ممكن نعوضها بال. الوغ فاطمه الفيديو مره كيتضبب نعاود نحبس شويه اتون. الوغ مع دابا الفلاش بيض والورقه بيضاء كيتضبب شويه الفيديو. الوغ بون فاطمه قلنا فاطمه هذا هو لو سوجي. مالو هذا لو سوجي سينغولير مفرد. دابا كنهضروا على لو جونغ. بون كنهضروا على لو نومبر سينغولير. دابا كنهضروا على لو جونغ سينغولير فيمينا او لا فيمينا سينغولير. فاطمه ان نون singulier féminin. إذا مفرد مؤنث أو ممكن نقول مؤنث مفرد. داكوغ. ألوغ تشوفوا معايا إي بارتي. ألوغ بارتي هنايا هاد بارتي درنا لها زدنا لها واحد الأو. زدنا لها هاد الأو ديال اش هاد الأو. هاد الأو ديال الفيمينا المؤنث كنزيدو ليه فيمينا. علاش درنا هنا او بارتي زدنا او في هذا لو فيرب لان لو سوجي فيمينا. اذا هنا كاين عندي واحد لاكور. اذا ربطت انا هنا هذا لو بارتيسيب باسي ربطته اون جونغ اي اون نومبر. داكور. ربطته مع لو سوجي. علاش؟ لانه مصرف بلوكسيليير اتر. لان عندي هنايا l'auxiliaire être. Alors avec l'auxiliaire être le participe passé s'accorde en genre اللي هو féminin et en nombre اللي هو singulier. درنا لها او. ندوزو للجمله الثانيه. صلاح est parti. نشوفوا هاد السي صلاح. هذا est un nom. Alors je peux remplacer صلاح par il. ممكن صلاح نعوضها ب il est parti. Alors صلاح مالو
واش سينغولير حنا نبداو بلو جونغ. واش فيمينا ولا ماسكولين صالح؟ واش مذكر ولا مؤنث؟ مذكر. الوغ ماسكولين. زائد واش سينغولير ولا بلوريال؟ واش مفرد ولا جمع؟ سينغولير اس. الوغ ماسكولين سينغولير. لاحظوا معايا بارتي هنا في فاطمه كانت عندي او، هذيك او هنايا طارت ما بقاتش، حيدناها. علاش؟ لان لو سوجي اي ماسكولين، لان لو سوجي ماسكولين مذكر. الوغ هنا علاش زدت او في الاولى؟ لان عندي لو سوجي مؤنث، زدت او ديال التانيث. هنا بما ان عندي لو سوجي مذكر ما غاديش ندير او ديال التانيث، غندير فقط اي. داكوغ. وعلاش هادشي كامل ربطنا بارتي le participe passé ربطناه بلو سوجي؟ علاش؟ لان لو participe passé est conjugué avec l'auxiliaire être. اذا ملي كيكون عندي l'auxiliaire être le participe passé s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. ندوزو لهنايا nous sommes partis. درت لكم هنا nous sommes partis. كاين يقول لك عاودتي الجمله. لا ما عاودتش الجمله ما معاوداش. الجمله فيها واحد التغيير. ركزوا معايا هنايا. حنا نمشيو لهاد بارتي. شوفوا معايا هنا. الوغ نو بعدا شنو هي نو لو جونغ ديالها حنا نو بلاتي لو جونغ غنخليوه. لو جونغ ما عرفناش حنا واش ماسكولين ولا فيمينا، ولكن بون نو ماشي لو جونغ لو نو وي لو جونغ ما عرفناهاش واش ماسكولين ولا فيمينا. غنشوفوا لو نومبر بلوريال، لو نومبر نو ديال الجمع. ولكن واش مذكر ولا مؤنث ما عرفناش. نشوفوا لو بارتيسيب باسي بارتي. الوغ بما ان هنا عندي البلوريال راني زدت الاس ديال البلوريال. هنا صلاح ما درتش الاس لان ماشي الجمع، وما درتش او لان ماشي الفيمينا، ولكن هنايا نو سون بارتي هنا زدت اس ديال بلوريال. هاد اس هادي عندها علاقه باش بلو نومبر، لو جونغ اي لو نومبر. قلنا لو نومبر بلوريال، هاي لو نومبر بلوريال. اذا هاد اس هادي عندها علاقه بلو نومبر، عندها علاقه بالبلوريال. داكوغ. ولكن احنا قبيله قلنا هاد نو احنا هنا جماعه. واش جماعه ديال الذكور ديال الاناث؟ اذا غتكون جماعه ديال الذكور يعني غتكون ماسكولين بلوريال. علاش درنا ماسكولين؟ لان هنا ما عنديش او ديال الفيمينا، لان كنت كما شفنا في الجمله الاولى قلنا فاطمه اي بارتي. هنايا هاد بارتي راه درنا لها او. علاش؟ لان فاطمه فيمينا. وهنايا صالح ما درناش او لان صالح ماسكولين. اذا هنا درنا اس لان ديال بلوريال ديال الجمع، ولكن ما درناش او ديال فيمينا. وبالتالي غتكون عندي هاد نو هادي جماعه ديال الذكور، ان جروب دو غارسون. ندوزو للجمله الثانيه. نو سوم بارتي. اذا لاحظوا معايا نو هي البلوريال، سي دي بلوريال الجمع. الوغ الجمع هو درنا ليه الاس ديالو، هاي الاس ديال الجمع. الوغ هاد او هادي ديالاش؟ هاد او هادي ديال فيمينا يعني فيمينا بلوريال، فيمينا بلوريال. اذا نو هنا غتكون جماعه الاناث. زدنا او ديال فيمينا بحال فاطمه، درنا لها او ديال فيمينا، وزدنا اس ديال بلوريال، اس ديال الجمع. داكوغ. اذا خلاصه القول avec l'auxiliaire être, le participe passé s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. فهمتي يا صلاح؟ فهمتي؟ فهمتي كلشي تبارك الله عليك. Alors avec l'auxiliaire être, avec l'auxiliaire être, le participe passé s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. Avec l'auxiliaire avoir, le participe passé ne s'accorde ni en genre ni en nombre avec le sujet, sauf ما عدا هذيك صف نخليوها حتى لدرس مقبل بحول الله. Alors كان معكم مراد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors بالنسبة للليفغ لا باج 67 صفحة 67 من ليفر ديال الخامس بور كوميونيكيون فرونسي، نديرو غير واحد لأن شوف إلا كنتي فهمتي الدرس راه هادشي غيجيك ساهل. نعطيو مثال. les élèves ont remercié. Alors شوفوا معايا هنا مزيان. Les élèves ont remercié. Alors ركزوا معايا هنا عندي l'auxiliaire avoir on. Alors automatiquement هاد remercier ne va pas s'accorder avec le sujet. إذا غنديرو هاديك ما غنديرو لا اس لا والو، ما غنديرش اس بلوريال. maman اي هنا عندي l'auxiliaire avoir عندي l'auxiliaire être. Alors maman هادي féminin
singulier مؤنث وشنو قلنا الفيمينا كنزيدوا ليه او اذا عندي هنا revenu sans e وعندي revenu avec e اذا هاد او هادي ديال الفيمينا الوغ غندير الثانيه maman est revenu الوغ لي في masculin ولا féminin féminin مؤنث ولكن هنا عندنا لي اذا المؤنث بلوريال الوغ féminin pluriel الوغ غندير ليها او اذا هادي او ديال بارتيسيباسي غنزيد او ديال الفيمينا و اس ديال بلوريال اذا اللي صحيحه هي هذيك ريستي داكوغ مي فرير sont allés alors mes frères نقول un frère مذكر اذا هنايا سي ماسكولين مذكر بلوريال alors هنايا البلوريال شنو خصني نزيد ليه خصني نزيد ليه اس اذا غتكون الي اللي عندها اس داكوغ لا maîtresse alors a écrite ولا écrit alors انا درت écrite غيكون لاكور ولكن عندي l'auxiliaire avoir il ne doit pas avoir de l'accord اذا غندير écrit la maîtresse a écrit un texte d'accord bon نتوما هادشي كملوه راه ساهل ما كاين حتى شي صعوبه فيه اللي لقى شي صعوبه فيه راسلني على الخاص او اللي يدير في كومونتير كان معكم مراد والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته